اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا الجمال عدى الكلام. دي تاني تفريزات لرمضان. هنفرز البامية احلى من بتاعة المصانع بكتير. اول تفريز عملناه معانا هي المانجا. تاني تفريزات رمضان هنعمل البامية، هنعملها بتكات وحركات احلى من بتاعة المحلات، وكمان احلى من بتاعة المصانع. انسي انك تشتريها تاني، اسهل من كده مفيش، مش هتاخد معاكي حاجة. دول 8 كيلو من البامية، جبتهم قمعتهم الاول وبعد كده غسلتهم كويس جدا. كنت مجهزة حلة معايا على النار، حطيت فيها مية وسبتها لما تغلي. دي بوريكم حجم البامية عاملة ازاي. طبعا حجمها كويس جدا، في الصغيرة خالص انا بحبها كده، بصوا صغيرة خالص كده، واللي هي زي قدامكم دي وسط، بتبقى جميلة كده، ما بحبش الكبيرة ابدا. طبعا الوقت ده انا ما كنتش غسلت لسه البامية. طبعا انا كنت حاطه حله على النار زي ما قلت لكم. بصوا بدات تغلي معايا، هنزل عليها بليمونه هعصرها كويس جدا. بعد كده هنزل عليها بالباميه بعد ما بغسلها. بسيب الباميه بس تاخد غلوتين مش اكتر من كده. بصوا نزلت بالباميه اهو. اول ما تاخد غلوتين هطفي عليها واصفيها اهو. بدات تغلي من الجنب اهو. دلوقتي بقى هتبدا تغلي كلها، هسيبها بس تاخد غلوتين وهطفي عليها. وبعد كده هصفيها وافتح عليها الميه الساقعه من الحنفيه علشان تشيل اي سخونيه فيها. بصوا هديها بس غلوتين وبعد كده اطفي عليها واحطها في المصفى تصفى كويس جدا، وافتح عليها الحنفيه الميه الساقعه. دلوقتي بقى طبعا الحله ما كفتش اعمل ال8 كيلو. جبت الحله تاني وحطيت فيها ميه تاني وحطيت على النار. اول ما غلت نزلت عليها بليمونه، وبعد كده نزلت عليها ببقيه كميه الباميه. بصوا بدات تغلي اهو، هتاخد بس غلوتين وهطفي عليها زي ما عملت في الاولى. بعد كده برضو هحطها في المصفى تصفي اي ميه فيها وهفتح عليها الميه الساقعه. عايزه اقول لكم دول 8 كيلو. طبعا المصفى دي تاني كميه مش الكميه الاولى. يعني الكميه الاولى انا صفيتها كويس جدا وسبتها لما تبرد، وعملت الكميه التانية وبرضو فتحت عليها الميه وصفيتها كويس جدا وسبتها لما تبرد. طبعا انا هوزع دلوقتي في اطباق فل. الاول بجيب طبق الفل اللي هعمل فيه واحط فيه كيس تخزين. عايزه اقول لكم ان دول 8 كيلو. طبعا انا هعملهم في 8 اطباق. عايزه اقول لكم ان انا ما كترتش في الباميه قوي علشان هنا ما عادوش بيحبوها زي الاول. يعني اكتر 2 بيحبوها، انا وايتن بنتي اكتر 2 بنحبها. بس هما هنا ما عادوش بيحبوها زي الاول. يعني ممكن كل كام شهر ما يفتكروا ان هما يعملوها، مش بيحبوها زي الاول. الاول كانوا بيموتوا فيها، دلوقتي لا. انا بقى دلوقتي هقسمها في الاطباق الفل دي، مش كترت اكتر من كده. ليه بقى؟ علشان البامية دي يعني هتبقى على قد 4 افراد، لان ليا اللي مسافر، اخواتي مسافرين يعني، وليا اللي داخل الجيش. فطبعا البامية هعمل كل طبق على قد 4 افراد. وكمان هما مش بيحبوها قوي، ده انا وايتن اللي بناكل منها اكتر. وهتكون جنب اكل، يعني هيكون جنب مثلا مرة محشي، مرة كباب، الحاجات دي، مرة مثلا ممكن اعملها مرة مع رز ولحمة كده. بس هما مش بيحبوها قوي، فممكن اعمل جنبها نوع خضار تاني. لما اكون عاملة مثلا رز ولحمة اعمل بامية وبطاطس كده، يعني اي نوع خضار تاني، لان هما مش هادو بيرتاحوا فيها قوي. زي ما انتوا شايفين كده حطيناها في الاطباق الفل. بصوا بقى مفيش اسهل من كده طريقة، هتجربوها هتعجبكم جدا. بجربها كل سنة وبعملها كل سنة، مش ببطل اعملها لانها احلى طريقة بصراحة، بتطلع البامية معايا خطيرة. حطيت عليها كده فلفل احمر من فوق. طبعا مش ده الفلفل الاحمر اللي انا بحطه عليها، بس انا بزود كمان بس كشكل يعني. وعادي مثلا ايه بحطه فوقها كده واحطه معاه في الفريزر. بصوا الجمال بقى. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للقناه وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم يا احلى ناس في الدنيا. حطيتها في اكياس تخزين اهو. دلوقتي هدخلها الفريزر. مع السلامه، واستنوا بقيه تخزينات رمضان. الفيديوهات دي كلها لتخزينات رمضان. طبعا اهم حاجة تحطوا الليمونة على البامية علشان تفضل خضرة معاكم. مع السلامة.